مرحبا بكم. السلام عليكم. مرحبا. عندنا برشا على اللمات. لما اكسبسيونيل احنا بون اكسبسيونيل مي ان شاء الله عادة. اليوم il est très important كافي اوتو هذا سي كافي سبيسيال، كافي اوتو سبيسيال ومش سبيسيال. كافي اوتو ريغولي على خاطر باش نحكيو شويه على الفورمولا مع الاولاد شويه. وفرد وقت اون فا بروفيتي من لوكازيون هذه باش نقدموا شويه الاكتيفيتي نتاع كافي اوتو باش تجرى، والعباد اللي يتسائلوا على شكون موجود وشكون رومبلاسون وشكون باش يعوض شكون. ما عندناش تعويض، احنا ما عندناش تعويض. عندنا اون كوميونيتي هي انتوما وهي احنا. عندنا دي كونتريبيوتور اللي هي نجموا تكونوا انتوما واحنا لازم سينو ما عندكوش باش تفرجوا. سينو هنا لوبجيكتيف السوبريم هو شنو هو؟ اللي احنا نكوفريو الماكسيموم نتاع المعلومات على الاوتوموبيل في تونس. في تونس بالطبيعه، واللي تري امبورطون هذاك علاش مهم ياسر باش احنا ندخلوا في الجو عباد اللي هما عندهم ان سافوار معين ننفعوكم بها انتوما، واحنا زاده كومبليمونتير معناها حاجه كومبليمونتير. احنا نحبوا نكون كومبليمونتير اكثر من السوبليمونتير. احنا ما نعوضوش بعضنا، هذاك علاش نقولوا احنا ما نعوضوش بعضنا، ما نكملوا بعضنا. هذا هو الهدف. فوالا دونك احنا باش نعملوا التقديم في التنفيسه عبدو لالا على تونيزيان على الاخر. دونك امن الله. وعندنا سي هشام معنا، هشام اللي هو بيلوت شيفروني معروف معناها في الميليو نتاع الكورس اوتوموبيل اون جينيرال في تونس في تونس وحتى في دي بارتيسيباسيون انترناسيونال. عنده ان سافوار كبير في الموضوع هذا، وبالطبيعه باسيوني اوتوموبيل. سينو ما ثماش هنا في الطاوله هذه ما ثماش لا باسيون هي الاوتوموبيل. فوالا. عندك من بعد سي شمس الدين، بدينا باليسار مش مشكل، وباو يميني انا لا غالبا. دونك سي شمس الدين اللي هو باسيوني اوتوموبيل وباسيوني زاد في الفورمولا. الكونتريبيسيون نتاعو شفناها احنا بدا من الاول في الصالون تاع مونريال، عملنا كوفرتور تاع الصالون. سيتي اون بروبوزيسيون من عنده تري امبورطون اللي كي ثم اون بروبوزيسيون تاع كونتوني مرحبا بها. دونك سي شمس الدين تنجم تعرف بنفسك. يعرف اسمه سور ما تخافوش. احنا شفناه ديجا في لي مينوت جيك. فوالا. وعملنا لنا زاده حاجه اخرى، عملنا لكم انتوما احنا مي عملنا مع شمس لو كونسيبت اللي هو البريزونطاسيون رابيد تاع الكهرباء، اللي هي احنا ça nous manque au niveau produit mais à notre vision بالطبيعه ما كومش vous allez pas retrouver les mêmes contenus في les channels الاخرين. c'est autre chose. احنا عندنا une vision معينه نتاع البريزونطاسيون رابيد. بون ثم شويه تكنيك وكلتم حكيتوا شويه على حكايه فوا اوف لا وفوا اوف اي وكل. عندنا احنا اون ايدي كيفاش سا سا باسي. دونك احنا هذيك باش نحاولوا نكملوا فيها. دونك دي بوسيبل يرجع شمس الدين اكتيف في الموضوع هذاك بصوته الحقيقي. بعد سي هشام شنو باش يخدم في الموضوع. ومن بعد سي زكريا تعرفوه بالطبيعه موجود في بوكو بلاتفورم نيميريك وديجيتال وفيزوال وكل شيء. دونك كالعاده دونك سافا دو سوا احنا الزوز موجودين، واحنا الزوز بالطبيعه اون سوي لاكتيفيتي نتاع الكيوت والكل. ما فيهاش حتى نقاش هذايا معناها ما تخموش حتى لحظه لو الكونتوني يتبدل ولا حاجه. احنا عندنا اون ليني اديتوريال اللي هي اهم من الاشخاص. نحبكم تفهموا اللي هي حاجه ماهيش مربوطه بالاشخاص، مربوطه بالليني اديتوريال. ما عرفتش شنو رايكم في الموضوع؟ تقدر تقول لهم يعملوا اي معناها هذاك هو احنا اون سو كومبليمون، معناها واحد يكمل الاخر مع بعضنا. كوميونيتي كما قلت نوصلوا مع معلومه، كل واحد يحب يسمع المعلومه اللي حاجه بها. فما اللي يحب يسمع معلومه كونسيرنون كهرباء باش يشريها، الاخر يحب يسمع شويه فورمولا، الاخر شويه معناها سي ان ميلونج دو تو سورتو في الاوتوموبيل في تونس، كو سوا في تونس ولا خارج تونس. معناها سي سا. عندنا زاد طرف يعرفوه كان على الفيسبوك، هذاك باش نخلطوا له عاد. هاي بعد تو نحكيو عليه. ما عندنا معناها دي كونتريبيوتور اللي هما موجودين على الفيسبوك مع الباج بتاعنا في الفيسبوك، وبيانتو على اليوتيوب زاد باش يكون عنده بريزونس معينه اللي هو سي محمد زيدان. سي محمد زيدان دونك هو باش يكون مع الاولاد معناها في الكوفرتور تاع الفورمولا الكوفرتور باش تقولوا بون ماناش كلنا نحبوا الفورمولا وكل. باش نقول لكم احنا حاجه شنو هي احنا نحبوا يكون كونتوني اللي كومبلي. وثم زاد دي باسيوني اوتوموبيل اللي يحبوا برشا الفورمولا. ils sont intéressés par la vie تاع توانسه في الموضوع، خاطر احنا نحكيو فيه مي الكل نحكيو فيه وحدنا من غير فيديو. خلينا اون لو بارتاج اليوم باش يكون اترافير شكون؟ اترافير هذا الشخص السيد سي شمس الدين بلسيس وسي هشام عام وسي محمد زيدان، باش يحاولوا ينسقوا ما بيناتهم باش كل مره يعملوا كوفرتور معينه بطريقه معينه. باش مازلنا بون بالنسبه للكونتوني يوغا سيغمون ان ريكاب بعد الجران بري ما فيهاش نقاش. مازلنا نحكيو شويه في افون جران بري ولا لا. كان ثم شكون انتريسي ما ينساش يحط بتي كومونتير مهم.
كان تحبوا افون جران بري معناها البرونوستيك ولا شنو جرى ما بين البنين شنو الكراب اللي باش يشاركوا شكون البيلوت اللي عنده مشكله من الجران بري الاخر دونك باش يتبدل ولا باش يتنحى ولا ما عندوش لي ايفولوسيون تبديل ديرنيير مينوت لي استراتيجي فوالا شويه شنو شامبيونات شنو كيفاش قاعد يمشي وشنو كان في الكورس هذه فلان يعمل هكا شنو يجرى للشامبيونات الكل وكيفاش سافا بيرتوبي لي كونستركتور ولا البيلوت حاجه من النوع هذا اللي احنا ça nous tient à cœur الحقيقه فهمت حتى كان راهو يا با دو فيو تنجموا تلقاو ما ثماش بوكو دو فيو في لي فيديو هذوما مي راهو حاجات هذوما سي دا باسيون دونك احنا هنا المهم هو نخرجوا لا باسيون نحطوها في ان شانيل كومان اللي هو اكتوتو معناها هذا هو الهدف معناها. اي حاجه اخرى باش نجبد عليها اللي سافا با اتر كو لا فورمولا خاطر فما برشا زاده يحبوا يسمعوا ويشوفوا ويسمعوا الاخبار بتاع تونس فما سبور ميكانيك في تونس فما عباد تعرف اللي فما سبور ميكانيك فما عباد ما تعرفش احنا اترافير الشانيل بتاعنا باش معناها نعطيهم لي انفورماسيون كونسيرنون تونيزيا تشالنج رون تونينغ الكارتينغ زاد اللي هو معناها ليكول نتاع سبور ميكانيك كل شيء معناها كي يبدا ان ايفينمون ولا انفورماسيون باش نوصلوها لهم ونعطيهم لي فيديو فوالا اون فا فير لي زانفو نتاع هذا ان اوتر مانيير افيك اون مانيير خلطه ما بينات فيها برشا تكنيك وفرض وقت باش انتم كي تبدا عندكم معلومه تكون معلومه نظيفه احنا اون جوج تكون وقتها معلومه نظيفه تستنبطوا بها معناها نوعا ما كاين نمشيو فيغ لو بروفيسيوناليزم في الدومين دو لوتوموبيل باش كي تحطوها في مخك تبدا حاجه معلومه باهيه وصحيحه تبني عليها فوالا اكزاكتومون سينو باش نعمل شويه ان تي تور نتاع لي زيفينمون اللي جراو هذا بارابور او كونتوني دونك لي زيسي باش يكملوا بالطبيعه لي زيسي ماهوش سي با ريستريكتيف احنا لي زيسي نحبوا نحلوهم شويه احنا صحيح انا وزكريا كنا نعمل لي زيسي برشا وكل معناها ما 100% دو طون احنا كنا نعملوهم احنا ديك باش نحاولوا ننسقوا شويه باش لي زيسي يكونوا كومبليمونتير برشا بوكو دافي مهم اللي ساعات نشاركوا عباد اخرين انتم فونو فيت كونفيونس بارابور كونتوني لي زيسي مي احنا رانا بطبيعتنا هنا قلنا اللي هو احنا نتبعوا ليني ايديتوريال اللي العباد اللي تشوفوا فيهم بالطبيعه يكونتريبيو هما بيدهم يتبعوا ليني ايديتوريال معناها ما فيهاش نقاش هذايا معناها باش نقول لكم انا من الاخر يكون فيها كونفيونس المعلومه عندك توتو ماهوش لا شخص لا حاجه وبا لي المعلومه للشخص وباش نحاولوا زاد باش نعملوا زاد لي كومباراتيف اون فا فير دي احنا جربنا تو عملنا من بينات سوزوكي جيمني ولا دا 4 دونك لي فيو باهيين خاطر العباد عجبتهم الحكايه وكل شيء ساتوند انه ثم دوتر بيان سور احنا اون فا اسيي دو كونكريتيزي الحكايه هذيا بشويه بشويه خاطر احنا المونتاليتي في تونس كيكو سوا على نيفو حتى كونسيسيونير مازالوا معناها في الحكايه كانه معناها يبيع برك فهمت معناها ما نستناش هو راهو حتى اخر هو تقديم التونسي اون جينيرال عنده اون ايدي على الكومباراتيف نجم تكون بيجوراتيف معناها في ساعه يتيح في السبانه واحنا شنو نعملوا؟ احنا راه في اكتوتو ما نسبوش احنا نعرفوا كيفاش نقولوا الحاجات باش انتم تفهموا شنو هو المعنى الحقيقي نتاع كل حاجه خاطر سي بازي سور لا سيونس احنا تو باش نحكيو فوالا نفسروا خاطر ماهيش راهو لو شوا في حد ذاته نتاع اي سوليسيون تكنيك ما تنجمش تكون اعتباطيه معناها هكاك وبر معناها هما ناس يخموا يقولوا راهو المارشي هذا يمشي له حاجه فلانيه لو برودويزم يكون هكا خاطر ماشي كان لهنا ولا ماشي كان لهنا معناها انت والديستيناسيون نتاعو معناها سي امبورطون دو ليكسبليكي لازم نفهموا اوكي باش تمشي تشري انت الكهرباء فاهم انه هذاك تعملها على خاطر هكاك دونك نحكيو على الباز يا ما تقبلوش كيما احنا في ليزيسي معناها سي ابروندر هو ليسي معناها انت كي تمشي عجبتك ما عجبتكش تعرف علاش ما عجبتكش وانت خاطر اكتوتو كي خرجت انت تفهم شنو المرجعيه نتاع الموضوع دونك وحدك تعرف شنو لازمك تعملوا معناها احنا هذا هو الهدف نتاعنا ماهوش نقول لكم برا اشتري وما تشريش خاطر اشتري وما تشريش فيها برشا مشاكل فهمت فيها برشا مشاكل خاطر فيها سوبجيكتيف معناها احنا شنو نختاروا كاشخاص اور احنا هنا نحبوا نخرجوا الشخص من الموضوع ونردوها كاني مفكر عقل اكثر من هو حاجه اخرى فهمت وعندك حاجه اخرى احنا حاجه باهته في تونس اللي ثم ولاو عندنا برشا ماركات دونك توا لو شوا تحل قبل كنا 4-5 ماركات دونك العباد يسون اوبليجي ساعات باش يشريو الكهرباء هذيك توا فوالا معناها هنا توا لا جام في نفس معناها السيجمون اكزاكتومون تفضل واصل كبرت لا والله معناها اكثر الشوا ولا موجود معناها كل واحد سيسيور باش يلقى الحاجه اللي حاجته بها بالضبط سوفون البوزوان نتاعو خاطر سي ان بوزوان هو يقول لك انا باش نشري الكهرباء هذيك عنده بوزوان كو سوا او نيفو نتاع فامي نتاع خدمه نتاع اي حاجه فوالا سي سا بارابور على سي جوست اون بتيت بارونتيز في الاخر باش نتعداو خاطر حاجه اخرى
باش نطولوش على الجماعه. دونك هنا بارابول لليسي شفتوا الاولاني الكومباراتيف شفتوا الاولاني il a été un peu مانيش نقولوا سوبرفيسيال مي نيفو 1. احنا تو باش نحاولوا نطلعوا في النيفو بشويه بشويه. احنا الحقيقه لا نعرفوا نمشيو حتى نيفو 38 هكاك فهمت. مي اغزر هنا كيما قلتوا انتم سي سونسيبل. دونك احنا باش نبداو بشويه بشويه. نحبوكم تفهمونا بارابول سا سخا لا ميم ايدي سا سخا لا ميم ايديولوجي اللي نستعملوا فيها في وسط لي سي بيدهم مش نستعملوها في الكومباراتيف. في الكومباراتيف ديما ثم الباهي ثم الخايب. شفناه في السوزوكي واللادا. انا اقل الايمان انا تقول لك سوزوكي جيمني تقول لي طياره واللادا خايبه على الاخر نقول لك اللادا معناها 40% من سوزوكي جيمني. دونك انت عندك ارجيومون وانا عندي ارجيومون فيه معناها ديجا انا توا بلا سونتر نعاودوا من جديد معناها فاس من جديد. فوالا دونك هذاك علاش لازمنا فيها خدمه صغيره. هما دي بارامتر. فوالا احنا توا نحبوا نسنسوكم بشويه بشويه عليها. احنا نجموا نمشيو للاخر ما مش وقت تويكا بشويه بشويه سافا ايفولوي فهمت. فوالا لا سويت احنا باش نعملوا توا تري بيانتو دي مينوت تكنيك. ايوه اللي هما يكونوا بازي على ديزانيماسيون وكل باش يفسروكم دي فينومين ميكانيك معينين سواء اون تيبولوجي دو موتوريزاسيون سواء اون تكنولوجي ادوبتي في دي موتوريزاسيون. نجم يكون اي واحد منا فهمت معناها نجم يكون اي واحد من لي كونتريبيوتور تاع كيوتو. دونك معناها ونتوضوا حتى الجراج يحضر. اي لا بشويه على الكومنتير حطوا الفاتح الثاني والبوست ودور فوالا. تو ماناش نبداو بالحق بحاجات ملموسين نجموا نعملوهم. اما باش نبداو شويه افيك ان كونتوني اللي هو فيه دي فيديو وتفسير مع لي سيمولاسيون. هذا ينجم يكون ان ابيل لحد عنده ان جراج منظم دون مانيير اللي هي تاع الغون بيان. مش معناها راهو جراج مش نورمال كبير مي هو جراج نتاع حد صناعي منظم دون مانيير نظيفه باش احنا نجموا نجيو عنده هو ونجموا نعملوا لي فيديو على كومبوزون ري. كان زعما حد يتفرج عنده اون ايدي من النوع هذا نجم يكتب لنا كومنتير ونجم يدخل معنا كونتاكت ثم الايميل في اليوتيوب. دونك ينجم يعطي افكار. مي احنا بور لانستون باش نبداو بدون فاسون اونتر بارونتيز فيرتويل. احنا بالطبيعه هذوما الحاجات كلهم نعرفوهم دو ا زد مي باش نبداو دون فاسون فيرتويل باسكو سي ما عندناش لو سيبور فيزيك ما عندناش قطعك باش نفسروا تربو باغ اكزومبل من الداخل. نحبوكم تعرفوا الحاجات هذوما باش حتى النهار اللي تجي باش تصلح تعرف شنو قاعد يجرى شنو ما يجراش. الاسوام تاع القطايع علاش غاليين علاش تربو كي تجي يقول لك 3 ملايين تربو سي نورمال ب 3 ملايين نحكيو فيه في لي بارونتيز الاخرين خاطر هو سي اون تكنولوجي يمكن ليميت اقوى من الموتور بيدو معناها تاع الكهرباء فهمت. فوالا اي ثم زاد دي كومبوزون اللي برشا عباد اكزومبل نعطيك مثلا كيما سوند لامدا ولا حاجه اللي هما تلقى مزوز فوالا وثم اون امبورطونس معينه وشنو هو اكثر ساعات الكونتريبيوشن تاع كل سوند شنو هي في الموتور. وعلاش في تونس باغ اكزومبل كي تشري اون فيرسيون من تونس خير من برا ولا من برا خير من تونس. كل حاجه عندها لي زافونتاج لي انكونفينيون. وتو نحكيو شويه في لي بارونتيز تكنيك شنو هما لي انكونفينيون ينجموا يكونوا في القطعه ولا شنو هما لي زافونتاج. فوالا دونك كاهو حكينا على مينوت جيك حكينا على الكل. دونك شمسي فا باش يرجع يخدم على روحه. يرجع يخدم على روحه. في لي زوديتور تاعنا نرجع للريتم دو تخوازيام. فوالا اي دونك هو قداش عملت؟ قداش عملت معاك؟ 5 4 3 4 على 4 اي باهي زون ايتي تري بيان ابريسي. هما الحقيقه دو تري بون كاليتي. هنا في التصوير بون يحسن حاجات وكل بالطبيعه خاطر دي ريغلاج تراو انتم ساهله في اليوتيوب تتفرج اما راهي ماهيش ساهله في الدنيا خاطر عندك كونتر جور وعندنا السهر في تونس شويه وكل. يعني عندنا الانديس دو في كبير معناها الضوء ياسر قوي دونك فيها خدمه صغيره. هذيك بطبيعتها تحسنت حتى في الاخرانيه نفكروا اللي يتحسن. سي دو تري بون كونتوني. هشام سكي سور يبا ريزيرفي معناها ثم ان كرينو باش يعملوا بريسك وحده هو الكوفرتور تاع لي زيفينمون سبور ميكانيك. هذاك اللي امبورطون باش يعملوا لنا هشام. راني معاه ان شاء الله. بالطبيعه لا كونتريبيسيون ان شاء الله. لا اما نحكيو هو نقولوا واحد لو بيلوت لو فيزافي ديريكت بعد شكون يجيب معاه هذيك حكايه اخرى. هو يختارك فوالا. واللي بالطبيعه راهو اي حد عنده كونتريبيسيون تصورني انا معناها نجي نحكي معاه تقول لي اسكت خلينا نحكي معاه العباد. سامحني اخويا والله راني نعرفه ما تدخلش روحك. والله نعرفه. فوالا هذا بارابور للكونتوني. نمشيو توا ليزيفينمون شويه نحكيو شويه اش فما جديد وكل. وشمس يحب هشام يحكيو لنا شويه على الفورمولا. فوالا دونك نعطيهم الكلمه توا. نعطيهم الكلمه على الفورمولا بعد كده نرجعوا سورتو الدوميناسيون تاع مرسيدس السنه. فوالا يحكيوا لنا على الفورمولا في صحيحه. فوالا الجمعه نهار الاحد اللي فات كان الكاتريام كرون بري في لا سيزون 2019 دو فورمولا اللي هو اذربيجان باكو
بعد ما صار Grand Prix d'Australie وبحرين والشي. Quatrième doublé d'affilée Mercedes, 2 victoires Hamilton, 2 victoires Bottas. هذا record battu اللي كان هو ولا بيلوت écurie. ايوه خاطر الريكورد اللي قبله كان في الويليامز en 93 مانسيل وماكريزي اكزاكتومون كانت ويليامز رونو. ويليامز رونو. الجمعتين اللي فاتوا مرسيدس elle a égalisé le record والجمعه هذه elle l'a battu. Elle a battu le record de points puisque عندها une course Bottas ربح عمل هاتريك بول بوزيسيون فيكتوار ou meilleur tour en course. Donc domination Mercedes à 100%, surtout Bottas السنة عمل الريفانش نتاعو خاطر عملناو اللي كان ذاكر لي ديرني تور جات وك الكونسين ديكيب وصار له واحد كروفيزون في باكو عملناو ولا صار له كروفيزون وقت لي ديرني تور وكل شيء دونك il était déçu من الحكايه هذيك معناها ça l'a touché un petit peu فهمت كيفاه السنة c'était sa revanche و vraiment bravo معناها il a tenu bon. حاجه اخرى عملناو الكونسين معناها الكونسين ديكيب خليته ان بو réticent par rapport à Hamilton معناها ils ont privilégié Hamilton ولا شيء سنة خليهم يلعبوا معناها يجريوا كيما هما يشوفوا لا كورس et on voit vraiment Bottas معناها de quoi il est capable هو تبدل كومبليتمون سنة بوتاس فوالا عملناو 360 degrés معناها عملناو لقينا فالتيري بوتاس fragile mentalement. Il ne savait pas comment réagir à la pression. Course pourtant عملناو كان étoile montante معناها. اي s'attendait il était très performant. très performant معناها انا هو عملناو يكمل يقب على وش الدنيا كما قال المصري. عملناو اون بلوس جرت لي كونسين ما ربح حتى كورس كان ذاكر الكونسين ديكيب في روسيا اللي كان الاول دو بوت ان بو معناها مرسيدس جاتو الكونسين خلي هاميلتون يتعدى. في روسيا وخلاو مرسيدس تعمل هكا. سي ليكيب السنة لا دون ا شونجي خاطر عندنا ليكار دو بوان فيبل على الاخر بيناتهم دونك ils sont libres de se battre. دايوغ تذكرنا في السيزون 2015 2016 و 2014 مع روزبيرغ حسينا اللي فالتيري بوتاس était inspiré de روزبيرغ. دايوغ روزبيرغ قالها الجمعة هذيا خاطر ابري 2 سيزون يخسر مع هاميلتون روزبيرغ 2016 يرجع يربح شامبيونات اللي صار السنة مع بوتاس كيف معناها 2017 2018 يخسر مع هاميلتون هي كيفاش هاميلتون معناها شنو سي بيريمي لا en fait la bagarre est plus intense. احنا حكينا على مرسيدس مي فو با اوبلي فيراري صحيح اللي هما معناها قالوا السنة باش يكونوا اقوى من عمناو. الغلطه اللي عملتها مرسيدس قاعد تغلط فيها فيراري سنة مع شارل لوكلير خاطر شارل لوكلير سي ان جون باسيوني وعنده في معناها اللي كابابل معناها مازال جون فوالا ان جون لو فوالا معناها هو قعد توا كيف سوبي الكونسيل ديكيب اللي خليته معناها ماهوش قاعد يعطي بليدي فوالا. ولا بروف اوني في لي زيسي عمل الواحد الى في معناها الشوك نتاعو في لي زيسي الكراش نتاعو وفي الكورس معناها ماهوش قاعد يعطي 100% معناها باقي يبريفيليجي فيتيل. انا جو فوا سي ان موفي شوا كولتور تاع فيراري غلطه برشا علاش خاطر بيلوت نيميرو 1 بيلوت نيميرو 2 يعطيك الصحه لا خليه سي ان جون خليه سبات معناها خليه يجري خليه يخلصوا فيه اكثر لازم نو مي فو فوار الكوتي دي شوز اللي لوكلير السنة اللي كان نشوفوا لي كورس الكل اللي كان يربح في فيتيل في لي 4 كورس في لي 4 كورس il était plus rapide في لي 4 كورس في ميلبورن il allait dépasser طور نحكيو التكنيك معناها في طور وفي ريتم دو كورس ابار الكاليف اللي هو لوكلير عمل بوزيسيون بول بوزيسيون فيتيل مازال ما عملش اللي عملها في البحرين وعمل الكورس بارفيت حتى الميور تور جو بونس نو الميور تور ما عندوش ريكورد لاب الفاست لاب ما عندوش مي كان يلمني دو بوت ان بو بروبليم دانجكتور معناها اللي خسروا الكورس فهمت. مي فيراري مش اوروسيس يا اخي مش اوروسيس وحاجه اخرى لوكلير كان شفته في البحرين سي ما ميموري بون وقتها الى باتو هاميلتون معناها دوبل عمل موفي ديبار ومن بعد خلطته دوبل هاميلتون الوغ كو فيتيل وقت يبدا معناها دوبل فيتيل لوكلير دوبل فيتيل ودوبل هاميلتون زاده. باغ كونتر فيتيل كي يبدا اون كومبا مع هاميلتون ديما عنده البوان نوار نتاعو ديما
il fait un tête à queue, il dérape في البحرين مع ميلتون اول اسبيراسيون فوالا خاطوز لاك تاع فيتيل سي بور سا معناها زين دونك نختصرك حل سينو كيفاش سينو عملنا خويا توا ننسي ابيل لازم يعملنا هو ينسق لنا هو الفورمولا نسق مع الجماعه تعملوا لنا دي ريكاب حلوين باش العباد اللي مغرومين فورمولا يلقاو حظهم في الشانل هذا اللي تري امبورطون حتى حد في تونس ما يعمل ريكاب فورمولا بالطريقه اللي انتم باش تعملوها انا متاكد منها ان شاء الله دونك احنا اون فو في كونفيونس سورتو نبيت العباد سورتو سامحني باش نقص عليك سورتو يفهموا لي زاغي تاع الشوا دي بنوماتيك استراتيجي سورتو هذاك برشا ما يفهموش لا ريغلومونطاسيون تاع الاستراتيجي كيفاش اللي عندك الحق في ان جو دو بنو تاتا وذاك موتور واحد اللي هو مهم خاطر يتبدلوا من عام لعام دونك ثم ريغلومونطاسيون ريغورو معناها ils sont de plus en plus rigoureux وسي تري تكنيك وحتى تراو لي زامباديس ايروديناميك وكل طن جماعه يعملوا لكم ريكاب وكل بارابور لذاك تراو حتى الفورمولا شنو هي ككهرباء خاطر سي حاجه سيونتيفيكمون اكسبسيونيل انا نرى لي سيونتيفيكمون سي اكسبسيونيل الفورمولا سي لو سومون ديجا منها هي من بعد il démocratise sur la grande série معناها لي بوات دو فيتيس وصلوا معناها رابور يبداو بالفورمولا هذيك هي الباز ومن بعد En plus, c'est du hard, معناها خاطر الكهرباء تنزل عليها برشا. ماكسيموم Les événements locaux. هذه مشكل تفضل. Donc سامحني concernant le Formule 1 donc توا ترجع لأوروب ويتنسي على شكون لا كورس او ديفلوبمون خاطر لي 3 سمان هذيا شكون يديفلوبي اكثر كرهب فهمت سورتو خاطر شفنا فيراري في لي زيسي بريفي elle était la plus rapide à Barcelone c'était la voiture la plus maniable la plus facile à piloter donc on verra que la course au développement Ferrari خاطر كل عام تخسرها مع مرسيدس on verra si ce n'est ils vont tenir bon surtout côté performance et fiabilité هي مشكل فيراري à la fin de la saison كانت بشوفها ديما في مع العلم انه فيراري ما عادش مع فيات دونك الفيابيليتي هذول امورنا واضحه parenthèse استراتيجيكمون قصوها في المونتاج دونك احنا كما تعرفوا ما عندناش مونتاج دونك هذيك هي سي لوبجيكتيف تاع كيوتو دونك نرجعوا شويه ليزيفينمون لوكو وبعد كده نوفيو الكافي اوتو هذا دونك لي كومونتير سون تري بيان فنو راهو سي تري امبورطون باش تعملوا لي كومونتير نحطوا بارابور للكونتوني اللي تحبوا تشوفوه شنو تراو لي زافي مهمين ناخذوا بعين الاعتبار راهو احنا ماناش متعجرفين في الموضوع هذا فوالا دونك اون تيرم ديفينمون هنا باش نحكيو شويه على تصليح الكراه في تونس بريسيزيوم اللي الناس الكل يشوفوها في فرنسا سي اونسيني معناها اوروبيان دونك جات عندها لغايه 3 سنين لتونس وتويكا زادوا بور اميليوري معناها التوسع نتاعها سور التيريتوار واللي هما يقربوا اكثر العباد خاطر بريسيزيوم سي ان بو معناها نيفو قوي فوالا دونك في التصليح وكل صعيبه شويه غاليه زاده مهم برشا انه نفسروا لي غاليه دونك هما مشاو تويكا عملوا اون كولابوراسيون تويكا مع دي ايطاليان ومع دي ترك جابوا دي تكنيك جدد اللي هما ينجموا يصلحوا حاجات ما غير لا يقعدوا يبدلوا في القطايع معناها اوليو باش نمشيو طول يعملوا ان روتاباج نوف فوالا انه نحي باغ اكزومبل بار شوك ولا اوبتيك ولا اللي هو يبقعد ينحيه وهو ينجم يصلح اذا كانت ثم بوسيبيليتي انه ما عنده اسمه هو ديجا معناها حتى فرنسا وفي اوروبا في الاوروب كل موجود اللي هو الريفامبينغ الريفامبينغ ولا روتاباج نوف اكزاكتومون دونك هنا عملوا لونسين اللي هي هشام قلت لنا اسمها او توب فوالا دونك اللي هي معناها دونك الاكتيفيتي تاعهم اوفيسيلمون بدات فوالا سي ديمينيو لو كو دو ريباراسيون دو لا فواتور par rapport aux assureurs, par rapport aux clients. في beaucoup de points هما عندهم دي بوان موجودين في تونس الكل ويحاولوا قاعدين انهم يلقاو دي بارتنير اي هما تو عندهم حتى في سوسه وفي كابس وبرشا بلايص اما يحاولوا باش يمشيو للبلايص الكل ويلقاو عباد اللي هما دي زاتوليي اللي يراوهم في نيفو معين معناها دو سيريو ويعملوا معاهم لا كولابوراسيون ويعطيوهم لونسيني نتاعهم ويعطيهم لو سافوار فير لو سيريو اكثر من اللي هو كوب لاتولي ولا لي مويان راهو لو سيريو اللي تري امبورطون في ريباراسيون هذا تعرفوا معناها الكونفيونس ما تربحها كان بالسيريو واش عندنا اخر دونك هذا سيتي على البريسيزيوم او توب سينون باش نكمل بالنا بال 500 مايلز بارتيسيباسيون
Fernando Alonso, deuxième participation Fernando Alonso 500 miles d'Indianapolis اللي هو أول مانش في الشامبيونات إنديكار في أمريكا. الرتور تاع ألونزو بعد ما عمل البارتيسيباسيون الأولى خذا برشا دي فان في أمريكا خاطر ils étaient vraiment impressionnés par son niveau dès sa première course في الشامبيونات هذا. D'ailleurs il était leader في الكورس en 2017 بعد البان. السنة alors ترجع ماكلارين بألونزو entièrement وحدها على عكس المرة الأولى اللي جات مع تيم بنسكي. Donc McLaren en tant que McLaren باش تشارك 500 مايل البارتيسيباسيون الأولى كانت مع أندريتي en 2017. السنة باش ترجع en tant que McLaren officiel. Fernando Alonso avec 500 miles, exactement. Ce qui change par rapport à sa première participation, le moteur Chevrolet. Oui, juste نفصلكم إذا توا نحكيو على الفورمولا ناسكار صح؟ إنديكار شبه برشا الناسكار شكشوك. Les monoplaces كيما فورمولا. Des les voitures de tourisme modifiées. أما اللي هي في سلسو. Exactement. Voilà. ما احنا عندنا ما يعرفش Alors فما des manches اليوم اوفال. فوالا السيركوي اللي تراو يدوروا هكا ويبداو برشا كرا ويبداو يجروا مع بعض بعضهم. C'est un circuit de vitesse. Voilà. باش نفسروا لهم على عكس les circuits الاخرين. D'ailleurs les manches الاخرين فما des circuits عاديين في الشامبيونات d'IndyCar. Sachant que là في الإنديكار وفي الناسكار ما عندهم presque les plus grandes vitesses في الكورس اوتوموبيل ما يجري فوالا ما يجري حتى حد تقدم الدرجه هذيك. Le rêve américain, l'extrême. D'accord. حاسيلو على البارتيسيباسيون ثاني الونزو يرجع موتور شيفرولي في عوض موتور هوندا بعد ما تكسر له موتور هوندا en 2017. من غير ما نحكيو على بروبليم صاروا له في ماكلارين هوندا كومبيتيسيون لا ماهيش هوندا وشيفرولي اللي تعرفوه في تونس. فوالا سنة غير نفوها بداو واضحين شيفرولي افيو وبيو اميز حاجه مزيانه باش يرجع بها الونزو السنه اللي هو النيميرو 66 ماهوش ياخذ النيميرو 14 نتاعو جوست كيما الروت 66 على مارك دونهو اللي هي اول فيكتوار ماكلارين على الانديانابوليس اللي كانت عام 72 كيف حكينا عليها هذه الحكايه في ديزيبيزود اخرين بعد بدات خلال كازون تاع الفورمولا تاع بتيت بارونتيز ساعه لي بيلوت وين قاعدين لي بيلوت قبل اللي كانوا في الفورمولا وين قاعدين ليزيفولو ما حتى شكون شاف الدو في ار سي ولا انا غلط هذاك علاش انا باش نحكي على الدو في ار سي نجموا زاد راهو في لا روبريك اللي باش يعملوها نجموا للي مغرومين بالدو في ار سي نجموا تعملوا كومنتير باش خاطر الدو في ار سي زاد فوالا خاطر لازم نفهموا انه ثم عباد يتبعوا في الحكايه باش نزيدوا الكونتوني هذاك ونعطيو رؤيتنا للموضوع. سي بيان دافوار في تونس انه في المغرب العربي الكل خاطر يتفرجوا فينا برشا جزائريه نحييهم والتوانسه والمغاربه زاده اللي قاعدين بشويه بشويه يكتشفوا فينا بشويه بشويه. مرحبا بهم. اذا كان ثم اي حاجه واذا كان ثم ايفينمون في المغرب تنجيو ثم حتى سون بروبليم موجودين سون فرونتيير 500 مايلز السنه باش تكون جوست باش نعطي الفكره من هون لمراكش. لا باش نعطي فكره للعباد اللي تبعوها بعد عطيونا لافي نتاعكم باش تكون لا فان دو موا دو مي. هي اول مانش في الشامبيونات دينديكار دونك تبعوها ومن بعد ان شاء الله نعملوا الفيديو نتاع الجراند بري دو فورمولا اكومباني بالطبيعه بالريزولتا تاع الانديكار باش نحكيو وان شاء الله نشوفوا لي كومونتير تاعكم بعد ما تفرجتوا في 500 مايلز. اوكي نشجعكم باش تفرجوا دونك هكاك خاطر بالحق يا بوكو دو سبيكتاكل. لا بالحق هو السبورت ميكانيكي كله سبيكتاكولير وكلكو سوا شنو البلاد معناها توا راهو حتى كان راهو في تونس راهو ثم ديجا ان شامبيونا فيه كان 4 كلاب وكل راهو باقي سي لا باسيون اوتوموبيل و سي تري امبورطون دو سوتنير العباد هذوما على خاطر راهو السنه 4 عام الجاي 5 اللي بعده 6 تغمض عينيك وتحلهم تلقاهم 20 وليت معناها كيما في النيفو تاع بلدان اخرين معناها راهي بلادنا ماهيش خايفه معناها ما نخموش اللي احنا لا حكايه فارغه واش نعملوا احنا بارابول البلدان الاخرين لا ما نقارنوش راهو البلدان الكل يبداو من الصفر ويبداو في حاجات اخرين مش عاد بدا طول وقت اللي بداو الفورمولا من الاول معناتها نجموا نتفرجوا في القدم شويه وكما كان في تونس يجري كانوا يجريوا على كياس معمول بالبيتون والكراهب يسخفوا وهاو دخلوا في حيط هاو داخل توفى معناها واللي راي دو سيكوريتي كانوا قرت فوالا اكزاكتومون فهمت معناها اللي هو معناها هذاك هو عام يشارك وعام ما يشاركش فوالا جا عام فلاني شاركت يقصوا 3 سنين وهو حرب هاو معناها فهمت معناها il faut apprécier les choses telles qu'elles sont معناها لازمنا ils ont résisté وإils ont معناها كونوه كسبور ولا تم معناها لا فيا ولا تم عزيمه وهذيك هي وتوا تونيزيا تشالنج عملوا معناها يكملوا ب3 و4 كرا بالسنه باش نخلطوا 16 كرا برا
صحيح معناها كونفيرمي معناها فهمت ديجا تري امبورطون ولا بالبوبليك راهو ما تنجح كان بالبوبليك صحيح راهو البوبليك راهو ما يجيش معناها هما قاعدين يجريوا في الفارغ اونتر بارونتيز معناها فهمت ايوه كانهم حتى حد ما يحب الكراهب كان حد ما يحبهم هما معناها يحسوها ساعات حتى بيرسونيل خاطر راهو الكيلو وقت ياخذ اللين داريفي ما يلقى حتى حد يسبق ولا حاجه راهو معناها ايش يعمل هو ينجم الجمعه ما يجيش ما يجي حد ما يجيش انا زاد هذاك في القسم فهمت غابوا الكل غيب انا زاد دونك سور سو à très bientôt. Inch'Allah. Les essais continuent بالطبيعه le contenu il va s'enrichir باش نحاولوا نقويو الكونتوني اكثر les commentaires sont les bienvenus les contributeurs مرحبا بكم في الكلوب اوفيسيال سكوديريا في سكوديريا اكتوتو c'est un plaisir de partager le passion نتاعنا tout ce qui est automobile sport automobile ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن وقدر ربي فما كان الخير ان شاء الله اوكي الوطنيه واحد معك الوطنيه واحد معك دونك ان شاء الله رمضانكم مبروك بيان سور نقولوا ان شاء الله و تري بيانتو ان شاء الله باي باي ciao